عليكم، شلونكم شباب؟ شلون الصحة شباب؟ اليوم نلعب تحدي على 50 coins. شباب، دخلوا انا خصم قوي، خل نشوف هل نقدر نسحله او يسحلنا. يلا شباب. شباب، هنا بلشت المباراة وما ادري. يلا هسه خل نلعب، لازم تركيز. كريستيانو، ليونيل ميسي، إيه جيرارد، كريستيانو، بشرافة بشرافة تروح، لا، قطعها برناردو سيلفا، اوليسي، لا، ايه دويسن مشتريت فلوس، اوات راشفورد، اخذوها من ابو راح يشوت، يا الاسود. يلا مونديال مونديال، ابو جبتك عنه. ايدي هازارد يعافي تألق، لا، بس كريستيانو شوي حاول روحك، شو السالفة؟ جيرارد، ليونيل ميسي، إيه ليونيل، اعطيها باص، يعني شوي تعطي باص ما ادري. ايه بسرعة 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 بسرعة. خرب والديك ميسي، كان تعطيها له، اعطي كريستيانو ولا تعرف، خرب دي الا تراوق. اوبيكانو اوبيكانو، خذها من فينيسيوس، يوم لازم راح يسحلنا سحل. والكم روحوا والكم روحوا. ايدي هازارد، خذوها من، ما اعرف ما اعرف، بطل بطل. شباب، اللعبة حماسية وحلوة. ايدي هازارد وانت ماخذها من السوس، اي اشرف حكيمي، فلوسك بيك انت. راؤول، تاكا تاكا، بس واحد بس، كريستيانو واحد. يا الله، شنو كريستيانو؟ ايش بيك انت اليوم؟ اوليس جبتها منه. اي راؤول راؤول طهل، الله، شو هذا الباص، التسديده، ما شاء الله، شنو هذا الحارس؟ يا ابويا، مو حارس، ضيف وعلي. لي اريدك يا ميسي تعطيها شوي، واحد طويل يطق طق. يلا يلا ميسي، يلا، اي انت انت انت، يلا هسه خل العبها. اي مكانه، اوه خراب الحارس، شنو هذا الحارس؟ ماجيان كان حارسي هم ماجيان، بس مو بهاي السرعة. كاكا، اي ليون ميسي، رجعها وياك، رجعها حشوف حكيمي، ولد خرب، ولد روحوا ليفاندوفسكي، ولد الفرد، اشوف حكيمي، شوت، اشوف اشرف، شوت شوت ولا شوت، خراب الدين شنو هذا اللعب؟ اي كاكا كاكا، شوت، كاكا كاكا، شوت. يا الله يا بطل، الهدف الاول شباب، بطل كاكا، بطل بطل، ادبي تربيتي. يا شباب، احترام اللاعب طبعا، ما نحتفل الصبح شباب. طبعا الخصم يمكن عندنا ضعيف، له ما يعرف يلعب. اخذيها كاكا، ويلكم فينيسيوس، يا عافية عمي اشرف حكيم، فلوس ابيه، هو صح عقد اختيار بس هو لاعب. ليونيل ميسي، ويلكم فينيسيوس، شنو هذا فينيسيوس؟ عمي شو حالهم سهل، ويلكم لا تخلي فينيسيوس وحده. اشرف اخذها من اشرف حكيمي، فان، الله، جارد، اعطيها باص كاكا، ميسي، كريستيانو وحده، اعطيها اعطيها راؤول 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 يتقدم، راؤول يلعب كرة هسه الا R2، هسه غير تلعب بنفسجية. كريستيانو رونالدو، كريستيانو، اعرض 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 اعرض، راؤول، خرب يوم الحظ. جيرارد، شوت، شنو هاي؟ وين شوت انت؟ عم انت وين شوت جيرارد؟ الله. شباب، اللعبة كلش حلوة وحماسية. ايه خذها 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 جواد، خذها جواد، ما اعرف. ايه كريستيانو، شوت ولا شوت ولا شوت، الله، هاي شلون صداها؟ هاي شلون صداها؟ هاي شلون صداها؟ اما هذا مو حارس. ليونيل ميسي برقبتك هاي، اعطيها لو بيكانو او فان دايك، خليه يسجل لها، هاي برقبتك. يلا يلا يلا، فان دايك، وين فان دايك؟ فان دايك، خرب شوي صراحة، شو السالفة؟ ايجاد ايجاد، شو جواد شو جواد؟ هسه هي شنو هاي؟ غير قلت جبل تاج. اشوف حكيمي، ايدي هازارد، كريستيانو، يعطيها باص ويعطيها باص راؤول، والكم شوتو، بس شوتو ولك، شوت هازارد، هسه الا R2، ما تقول لي التشريع. الشوط الاول والله كان شوط كلش حلو، والخصم تحياتنا له. بس سحلنا. نجي للشوط الثاني شباب. الشوط الثاني احس الخصم شوي راح يتقوى، احس يعني ما ادري بعد. كريستيانو رونالدو ولا جراد؟ اعطيها كريستيانو رونالدو ليك. رونالدو شوت، رونالدو كاكا كاكا شوت، كاكا كاكا شوت، كاكا شوت. الله هشوف دافع والله، عبالي هدف شباب. ما لحق اوليسي، ادري بيه اوليسي ما لحق له. ميسي اريدك تطيح الفان دايك هالمرة، مو لعبتك احنا، اريد له هدف كله. هاي اللعبة ما نطلع من اللعبة دام هو هدف كله. وشباب شباب اذا وصلتوا هنا ليش ما تخلوا like واشتراك؟ عم خلونا نوصل 8000، شو السالفة؟ شو يصير عليك اذا وصلنا 8000؟ خلونا like، يلا خلي الفيديو شوي يعني طول الفيديو حقه، والله تعبت بتصوير انا. يلا ميسي ميسي هاي الفان دايك، ميسي ميسي احنا بنجبتك ميسي. منطقة 6 ياردات شباب، هاي الطريقة أبوي حتى يسجل فان دايك. أوباميكانو، الله شو ما شاء أوباميكانو تاضمن يا أبويا، شو هذا كارثة. هاي كل هاي شو السالفة؟ الخصم شوية ضعيف شباب، يمكن الخصم نته ضعيف ويمكن راح ينسحب، خلينا نشوف. يلا خلينا ننتظر. روبرت ليفاندوفسكي شباب انسحب الخصم، اي والله انسحب. هاي ليش شباب هيك كان قوي؟